عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 966. ونحن في كتاب المحمدون بين إهلاك قائم وإهلاك قادم، يعني بين إهلاك مستمر. ولا زلنا في محور الإهلاك الجزئي أو التعذيب، وندخل بقى في حارة بقى، بس حارة صعبة جدا أرجو أن تتحملوها، هي إهلاك أكابر المجرمين. ربنا سبحانه وتعالى يقول: وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. الآية 123 من سورة النساء. أكابر المجرمين اللي هم يصلون إلى السلطة بالتآمر وبالمكر، ويتآمر عليهم غيرهم، ربما يكون من أقرب الناس إليهم أو من أبعد الناس. أهم شيء إن هو في عملية بقى تآمر وتآمر مضاد، مكائد القصور ومكائد تأتي من خارج القصور، لكن أهم شيء يمكرون وما يمكرون بأنفسهم وما يشعرون. وربنا سبحانه وتعالى جعلها قاعدة بالإضافة إلى هذه القاعدة اللي هي 123 من سورة النساء. قال جل وعلا في سورة المرسلات: ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين، من الآية 16 إلى 19. ألم نهلك الأولين اللي هم السابقين قبل نزول القرآن، ثم نتبعهم الآخرين اللي هم بعد نزول القرآن، كذلك نفعل بالمجرمين اللي نفعله بأكابر المجرمين. إذا بقى هي قضية يعني سائدة وثابتة في أن أكابر المجرمين يهلكون، وده من ضمن الإهلاك الجزئي. يعني الإهلاك الجزئي أول من يدفعه المستبد، الخليفة، السلطان، وقد لا يموت قتلا، لكن يعذبه الله جل وعلا بعذاب مرض لا يستطيع هو البوح به خوفا على سلطانه إلا بقى لما الأمور تزداد بقى، لكن يعذب في الدنيا ويقتل. وأول واحد حصل له كده هو من تسمونه أبو بكر الصديق، وأنا أسميه تقربا إلى الله جل وعلا أبو بكر الزنديق، لأن هذا الرجل هو الذي افتتح أكبر أفظع كفر اللي هو الفتوحات. وعملوا أول فتوحات بدأها في شهر محرم اللي هو شهر حرام، وكان الذي يعاونه عمر بن الخطاب. هذه الحلقة بقى يعني هم عندنا 3 حلقات عن من الذي قتل أبا بكر، ونحن نقول إن الذي قتل أبا بكر هو عمر بن الخطاب، واستحملونا بقى. فهذه الحلقة الأولى هي عمر يقتل أبا بكر. أول حاجة، الشيء الغريب في أبو بكر في موته أنه مات يعني موتا مفاجئا وغامضا. كل روايات عن موت أبو بكر تؤكد أنه مات مسموما، أو أنه اغتسل في يوم بارد فأصابته الحمى فمات، وأنه في أثناء مرضه كان عمر يصلي بالناس بدلا منه، في إشارة إلى أنه الذي سيخلفه بعد موته، كما لزمه في مرضه عثمان. يبقى هو مرض فجأة ومات ومسموم. طب نشوف بقى الروايات بتقول ايه. ابن سعد بيقول رواية ان ابا بكر والحارث بن كلدة كان يأكلان حريرة أهديت لأبي بكر، فقال الحارث لأبي بكر: ارفع يدك يا خليفة رسول الله، يا خليفة رسول الله، والله إن فيها لسم سنة، وأنا وأنت نموت في يوم واحد. فرفع يده فلم يزال عليلين حتى مات في يوم واحد عند انقضاء السنة. رواية تانية بتقول: توفى أبو بكر وهو ابن 63 سنة. شيء غريب إنه يعمل أبو بكر 63 سنة لما مات، وعثمان مش عارف إيه، يعني كل واحد 63 سنة عاملينها يعني أكلاشيه. المهم، توفى أبو بكر وهو ابن 63 سنة في جمادى الآخر يوم الاثنين يتمنى باقينا منه. قالوا: وكان سبب وفاته أن اليهود سمته في أرزة، وقالوا في جزيزة، يعني أنواع من الأكل يعني. وتناول معه الحارث بن كلدة
منها ثم كف. وقال بكر: أكلت طعاما مسموما ثم سنة، فمات بعد سنة ومرض 15 يوم. وابن الأثير بينقل برضه الروايات، يقول: لو كان قد سماه اليهود، اللي هو أبو بكر يعني، في أرز، وقيل في حريرة وهي الحس، فأكل هو والحارث بن كلدة، فكف الحارث وقال لأبو بكر: أكلنا طعاما مسموما ثم سنة، يعني مسموم لمدة سنة، فمات بعد سنة، إلى آخره. ابن جوزي في المنتظر نقول عن ابو بكر، يقول في سام موتي قولان: احدهما ان اليهود سمته في حريره، كان منها الحارث بن كده، فغزا منها الحارث سقم، ثم قال: كف فقد اكلت طعاما مسموما ثم سنه، فمات جميعا، الى اخره. وروايه ثانيه ان ابو بكر والحارث كان ياكلان من حريرة ابو بكر، الى اخر الكلام. وبعدين ان هو اغتسل في يوم بارد فحمى 15 يوم، والى اخر الكلام. يعني المهم ان عندنا روايات، معظم الروايات بتجمع انه اكل طعاما مسموما فمات، واكل معاه بقى الحارث بن كلدة. في البدايه لا نعتقد ان موت ابي بكر بسبب انه اغتسل في يوم بارد فاصابته حمى فمات. هذا لا يتفق مع تفصيلات دفنه ليلا وبسرعه وبدون جنازه. يعني لما مات اندفن بسرعه وبالليل، ومش عاملين جنازه ومش حد حضر، بل في صمت، حيث منع عمر نساء ابي بكر من النواح عليه. لو مات متى طبيعيه بقى، قعد كام يوم بقى يعني حم، وقعد كام يوم بقى والناس تروح له وتجيله، ما كانش حدث حكايه الايه الدفن سرا، ومحدش يحضر ومحدش يعيط عليه، محدش يصرخ عليه. نحن نتحدث عن خليفه مات فجأة وفي ظرف دقيق، لأن الجنود بتوعه كانوا بيعملوا فتوحات، وهو كان في منتهى الحيوية في الوقت ده. يعني بقى هو مش مات كده عادي يا أخوانا، هو مات اغتيالا. نقول إنه مات اغتيالا بالسم. وهو طبعا الروايات قال لك مات لأنه استحمى بميه بارده ولا ميه ما اعرفش ايه، ده احنا لا ناخذ بهذا. الاحتمال الاكبر واللي هو جات به كل الروايات، معظم الروايات، ان هو مات بالسم، واحنا نقول فعلا هو مات بالسم. احيانا بتكون الروايه صادقه في حاجه، وكاذبه في حاجه، ومشوهه في حاجه ثالثه، الى اخره. ووظيفه الباحث التاريخي ان هو يبحث ويفحص الروايات المتداخله، الروايات المتناقضه، الروايات الكاذبه، ده شغلنا يعني. حكايه بقى ان هو مات بالسم بسبب مؤامره يهوديه، ده كلام هجس. ليه؟ لان ابا بكر لم يكن في حرب مع اليهود، ولم يكن له ثأر عندهم، بل لم يكن في المدينة وقتها يهود أصلا، لأنه تم إجلاؤهم. ولو مات فعلا بالسم بسبب يهودي، لكان سهل معرفة من أهدى الطعام المسموم لأبي بكر، وكان سهل معاقبته، لكن هذا لم يحدث. وبعدين يقول لك إن اللي كان معاه الطبيب الحارث ابن كلدة أو ابن كلدة، مش مهم عندي. طيب الحارث بن كلدة ده كيف يعرف أنه طعام مسموم؟ وإيه اللي يعرف إن زي طعام مسموم، وإن هو هيقضي عليه أو هيموتوا هم الاثنين بعد سنة؟ ولو أبو بكر عرف بقى إن هو بعد سنة هيموت، إذا شيء طبيعي إن كل القرارات بتاعته متأثرة بحكاية إن هو هيموت بعد سنة، لأن طبعا يعني السم هيقعد يشتغل في أحشائه يوم بعد يوم طول السنة. إذا لابد إن هو يعني ياخد قرارات متطابقة مع حالته إن هو هيموت بعد سنة بالظبط. وكان في الوقت ده طبعا في حرب الردة، وبعدين بعد كده دخل في الفتوحات. يعني لو كن بقى مجرد ما خد الأكل المسموم ده بعد ما تولى وقعد يشتغل فيه سنة، وكان ساعتها بقى في حرب الردة، بعد كده خد قرار بالفتوحات، ده كله هو بطنه مسموم وهيعرف انه هيموت بعد سنة. طبعا ده كله كلام هاجسون HGS. لكن أبو بكر كان يتصرف في حرب الردة وفي الفتوحات بمنتهى النشاط وبمنتهى الحيوية،
ويعني شكل راجل يعني يعتقد أنه سيعيش 100 عام. وبعدين الشيء المضحك بقى أقول لك إن الطبيب العربي المشهور الحارس بن كلدة أو كلدة أو كلدة، قول زي ما أنت عارف، مش مهم، قد مات في نفس اليوم مع أبو بكر. هذا كلامه HGS ليه بقى؟ لأن الحارس بن كلدة ليس شخصا عاديا، وشخص كان معروف ومذكور في التراث، وقد عاش حتى أدرك عصر معاوية. راجل عجوز أدرك الجاهلية، وأدرك تولي معاوية الحكم سنة 40. وفي كتاب علوم الأنباء في طبقات الأطباء يذكر ابن أصيبعة أن الحارث بن كلدة عاش وبقي أيام النبي وأيام أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وابن طالب ومعاوية. وقال له معاوية: ما هو الطب يا حارث؟ فقال: الطب الجوع. يعني إذا حارث بن كلدة ما ماتش مع أبو بكر كما تقول هذه الرواية الهجاصة. إذا مات أبو بكر مسموما، هذا متفق عليه، ولكن من الذي اغتاله بالسم؟ موعدنا في الحلقة القادمة. أهلا وسهلا بكم أحبابي برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.